السلام عليكم إخوان الأخوات. اليوم غادي ندوي مع الناس، شي ناس اللي تيكون فيهم النزلة ديال البرد، يعني واحد العدد ديال الناس تجيهم ديك النزلة ديال البرد. كاين اللي ما تيبقاش تيبغي داك الدواء ديال الطبيب، يعني تيقوت الأدوية، ما تيبقاش يبغي يتعاطى هاد الدواء. المهم نعطيكم شي وصفات شعبية وبجهد الله غادي يكون يجيب الله التيسير. أول حاجة غادي تاخدو العنب، شي يعني قيد ديال العنب، وديروه يطبخ في جوج كيسان ديال الماء. يطبخ كل مرة حيدوا لي ديك الرغوة، تطلع فيه واحد الرغوة حيدوها حتى يبقى الثلث ديال داك الماء. شدوا هذاك الماء وخلطوا معاه العسل، او خلطوا معاه الماء ديال، او خلطوا معاه كرموس او شريحة، وبداو تتاكلوه. راه مزيان بزاف بزاف لهاديك الكحبة والسعال. او تاخدو سكينجبير مطحون وديروه في الحليب طايب، شي كاس ديال الحليب طايب ديروا فيه شي عاسق ديال سكينجبير وشربوه، راه مفيد، يعني قبطله مع الكحبة او السعال. او تاخدوا الحليب ديروه تيطيب ولوحوا فيه واحد العود ديال سكينجبير ماشي مطحون، داك تكون عود، لوحوا فيه وخليه تيطبخ معاه حتى يطبخ مزيان. حيدوا هذاك العود وشربوا هذاك الحليب، راه نافع حتى هو بزاف لهادشي ديال السعال وديال الكحبة. او تاخدوا سكينجبير مطحون وديروه مع شويه ديال الماء تيطبخ مزيان، وحيدوه وخلطوا مع شويه ديال العسل وبداو تاكلوه، راه تا هو نافع بزاف لهادشي ديال الكحبه. او غادي تاخدوا بصله، يعني غادي تخوخوها من الوسط ديالها حتى تولي بحال الشكل ديال شي زليفه صغيره، وديروا فيها جوج عواشق ديال السنيده وخليوها تبات حتى للصباح. الصباح ان شاء الله غادي تلقاو هذاك السنيده ولات بحال شي سيرو، وكلوه راه نافع مزيان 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 للكحبة. او تاخدوا اللفت، تاخدوا شي لفتة ولا جوج وحكوه مزيان بشي حكاكة تكون رقيقة، وخلطوا معاهم شوية ديال السنيدة او شوية ديال العسل اللي عندكم في المحل، وبداو تاكلوه بحال الشكل ديال السيرو، راه نافع بزاف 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 للكحبة. يعني واحد العدد ديال الناس اللي تتصابوا بالكحبة والدواء موجود عندنا ساهل قريب في الدار، اي واحد يلقى عنده هاد المواد هادي في الدار. ولهذا تنصح الناس باش يستعملوا هاد الوصفات هادو، راه مفيدين بزاف وعدد ديال الناس اللي مجربينهم. ولا عجبوكم هاد الوصفات يعني وفادوكم، حاولوا ما امكن تفيدوا بهم ناس اخرين نتوما باش ناس اخرين تستافد معكم. ولا عجبكم هاد الفيديو هذا بارطاجيوه لناس اخرين باش يستافدوا منه. كان معكم قادر الحداوي من المستاج. السلام عليكم.